انا بحالة صدمة يا جماعة، قسما بالله مصدوم من اهل المغرب، والله العظيم مصدوم من اهل المغرب. تعالوا شوفوا قدامكم، والله ومش حتصدقوا، والله انا ماني مصدق يا جماعة. انا جيت على المغرب كان عندي 4.3 مليون، كان حسابي طاير، ما كان في عندي حساب، كنت بالاحتياط. رجع حسابي كان عندي 4.3، رجع طلعوا لل 4.4، والله العظيم يا جماعة بأربع أيام، 4 أيام نط كمان لل 4.5. والله العظيم أنا بحالة صدمة يا جماعة، والله بحالة صدمة. مش إنه عم أقدم كرة كده، لا، جيت على المغرب، عم بحكي عن المغرب، عم بحكي عن ثقافة المغرب، عم بحكي عن الأجواء المغربية، الأكل، المعاملة، كل شيء بالمغرب ما شاء الله. صارت نص المغرب تعرفني يا جماعة. 4.5، 200,000 متابع زيادة بأسبوع واحد. والله يا جماعة بحال صدمة، يسعد ديكم أهل المغرب. شو هذا؟ انتو مش متابعين، انتو جيش، هيدا جيش يا جماعة، هيدا جيش. وهلا راجع لبنان للأسف يا جماعة، والله عم غادر المغرب هلا حاليا بالمطار، بس بإذن الله تفاعلكم واهتمامكم حيخليني اجي على المغرب عن قريب. طولوا بالكم يا جماعة، يسعد قلبكم يا حبيب قلب. على راسي والله. عفوا عفوا عفوا. راح الزلمة على صدمة راح.